Salam alaikum, اليوم جيت ندير لكم le texte argumentatif اللي هو le débat. Le débat وشنو فيه toujours يكون فيه deux points de vue différents. يكون le point de vue الأول pour و deuxième contre ولا العكس الأول contre و deuxième pour. يكونوا deux prises de position. معناتها هذاك يهضر على عفسة والآخر يجي contre هذيك العفسة اللي هضر عليها الأول. بون هذا هو le débat. هذه هي البلان تاع الديبا كيفاش راح يكون. كاين لو بوان فيو بور لو بوان دو فيو كونتر. بوان فيو بور هامليك الفوكابولير تاعو هي ديفوندر، ومن بعد عندنا ليدي هي لا تيز، ومن بعد ان ديفونسور ان بارتيزون سوتونير لي زارغيوم، من بعد يجو لي زارغيومون تاعهم هنايا، ومن بعد باش تروح من بور الكونتر تعقب على لا ترانزيسيون، من بعد تروح لا ترانزيسيون تروح الكونتر هنايا هي ريفوتي معناتها ريفوزي. من بعد لا تيز عندنا لا تيز هي ديفوندر لونتيتيز، معناتها elle défend هادي elle défend le point de vue contre. فهمتو؟ من بعد عندك يجي opposant détracteur rétorquer concéder s'opposer، هادوما كاع معناتها contre هادي. بعد هنا تقولوا لي نتوما واش لا ترانزيسيون هادي. هو في لو تكست باش يروح منا لهنا يدير اون ترانزيسيون هذيك تكون ان مو. لو مو هذا قادر يكون سوبوندون ولا مي ولا اور. هادو هما لي مو هما باش تعرف باللي راك رحت من البوان دو في بور البوان دو في كونتر في النص. كي تكونوا تقراو من بعد تلقاو سوبوندون ولا اور ولا مي تعرفوا باللي راهو راح للكونتر ولا راهو راح للبور، باسكو قادر يبدا بالكونتر. فهمتوا؟ بون هنايا عندنا هادي argumenter c'est donner des preuves ou des arguments dans le but de convaincre ou la persuader. من بعد هنايا persuader l'autre à changer son point de vue. هذا هو le but من الديبا هذايا. Enfin, l'argumentation هو يمد des preuves ou des arguments. Le but تاعو c'est convaincre ou la persuader l'autre باش يبدل البوان فيو تاعو. داكور. بون هنايا عندي ان بلان تاع الديبا. هنايا كاين اكزامبل مع الاول في الديبا واش يمدلك، يعطيلك لو بروبليم بوزي لا فراز انتيروغاتيف تجي نورمالمون اون كيستيون، يمدلك البروبليم هذاك يهضرلك عليه، ومن بعد تجي لا تيز. لا تيز فيها لي زافونتاج باغ اكزومبل دو لا بوبليسيتي. في لا تيز هذيك يهضرلك على لي زافونتاج، ومن بعد يمدلك دي زارغيومون. لي زارغيومون هذاك يجي معاهم لي زيكزامبل و دي إليستراسيون توضيح avancés par les articulateurs de l'argumentation. يستعمل فيها ثاني لي زارتيكولاتور تاع l'argumentation. ومن بعد مور هادية واش تجي هنا قلنا لي زافونتاج، دونك هنا معناتها راهو بور ياك. ومن بعد تجي لا ترانزيسيون اللي هي سوبوندون ولا اور ولا مي. كاين دي مو واحد اخرين بعد نعطيهم لكم. من بعد تجي موراها لونتيتيز، هادي اللي رايحه تعكس لا تيز الاولى. يجو فيها لي زانكونفينيون هما سلبيات. ومن بعد هنايا يجي بوان دو فيو تاع لي ديتراكتور. واش قلنا لي ديتراكتور هنايا لي زوبوزون هما لي ديتراكتور اللي يكونوا كونتر هادي، يمدلنا لو بوان دو فيو تاعهم. هنايا هاوليك البلان تاع التكست كيفاش راح يكون. باغ اكزومبل هنايا عطاتنا النص تاع لا سينتور دو سيكوريتي. انا راح نوريكم كيفاش يتقسم. بون مع الاول تجي لا بروبليماتيك توجور على يهضرلكم على البروبليم، وهذاك البروبليم جينيرالمون يجي سو فورم دون كيستيون. هنا في هذا النص قال لك لا سينتور دو سيكوريتي اي تيل اوبليغاتوار. فهمتوا؟ كي بوزا البروبليم قال هكا. بعد موراها تجي لا تيز. لا تيز هذيك هي يهضر فيها على لي زافونتاج، وتاني يهضر فيها
يزيد فيها لي زارغيومون ويدير دي زيلوستراسيون، يزيد توضيح وكامل ويقادر يمد تاني دي زيكزامبل. هنا قالك لا سينتور اي اوبليغاتوار، هاوليك واش يهضر على لي زافونتاج دو لا سينتور دو سيكوريتي في لا تيز. فهمتو هنا باسكو بدا بالبوان دو في بور، دونك هي لا تيز. ومن بعد استعمل لي زارغيومون، هاو قالك هادوما لي زارغيومون بون حنا درناهم، درنا لي بوان هكايا. المهم انا نفهمكم هنايا كيفاش راح يكون لو بلان تاع الديبا. يجو لي زارغيومون تاع لا تيز هادية، ال ديفون هادي لا تيز الاولى. المهم هادوما راح يكونوا بوغ هادية لهنا. كي يمد لي زارغيومون راح يمد معاهم دي زيكزومبل، غادي يمد التوضيحات وكامل. ومن بعد راهو كمل من البوان دو في بوغ هدايا. نروحو لا ترانزيسيون، قلنا توجور كاينه لا ترانزيسيون باش يعقب من البوان دو في بوغ يروح للكونتر. يستعمل هادية اور ولا مي ولا كيما قلنا سوبوندون. كاين دي مو واحد اخرين تاع نيت ابخي نعطيهم لكم. بون كي يروح هنا استعمل لا ترانزيسيون هادية يروح للبوان دو في كونتر اللي هي لونتيتيز. لونتيتيز هادية يجو معاها لي زانكونفينيون، يجو معاها le point de vue تاع لي ديتراكتور. لي ديتراكتور هما هاو لي بوان دو في دي ديتراكتور اللي هما لي زوبوزون. يجو كيما هنا قالك لا سينتور هادي سيكوريتي مليحه. ومن بعد هنا كاين يمدلك دي جون يقولك هادوك لي جون يهضروا عليها يقولك بلي مليحه وكامل يمدولك يارغيومونتو كامل. بصح هنايا لي ديتراكتور هادوما يقولك بلي ماشي مليحه، يجو كونتر هادوما. يعني لي ديتراكتور هما لي زوبوزون. واش قالك هنايا لا سينتور دو سيكوريتي اي مورتيل. كيما هادو قالك سيكوريتي مليحه باسكو فيها تسيكوريزينا وكامل يدو. من بعد هنا قالك لا لا الي مورتيل، قالك باسكو قادره جوغ تبلوكي لك اون كا داكسيدون ولا قادره تبلوكا لا سينتور هاديك قادر تموت. بون ني با سون ديفو، عاملك واش حابين يقولوا هما، قالك ما عندهاش ديفو. ومن بعد راهم يمدو هنايا يمدو لي زارغيومون تاعهم. يقولك elle bloque le conducteur dans sa voiture, elle engendre les facteurs. بعد هنايا enfin donne des points صافي ما نقدرش نقول لكم كامل لا فراز. المهم هنا يمدلك لي زارغيومون باش يقنعك باللي لا سينتور سيكوريتي ماشي مليحه، العكس تاع يجي كونطر هادوهم. فهمتو هنايا لا كونكلوزيون قالك aperçu ou contester la ceinture est de toute façon obligatoire. Bon هنايا في لا كونكلوزيون واش يجي لو بوين دو فيو تاع لوتور، باسكو في الديفلوبمون هو عطانا بوين دو فيو تاع لي زوتر هادوك اللي يكونوا بور، بعد عطانا تاع الكونتر، بعد في الكونكلوزيون يمد بوين دو فيو تاعو. ياك بون هنايا سي بون في الديبا هذا واش عندنا. نروحو من بعد للديبا الكونتوندو تاع الديبا كيفاش راح يكون.